السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا على خير وبخير وما خصكم حتى شي خير. عواشركم مبروكه. كي دايرين؟ مزيانين؟ كدوزتوا عيدكم مزيان؟ المهم كنت باغي نحط لكم هذا الفيديو هذا صراحة قبل العيد بشي يومين، ولكن بقات لدابا، سمحوا لي تعطلت عليكم. المهم الموديلات اللي جبت لكم دابا راكم عارفين، مازال ان شاء الله جاية ايام الله، مازال جايين المناسبات، مازال جاي ان شاء الله عيد الاضحى، الله يلحقنا به يا ربي ويوصلنا ان شاء الله على خير وبخير. موديلات زوينين وراقيين رائعين، نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم البنات. ولا عجبوكم ما تنساونيش ب les j'aime ديالكم، like البنات، لحقاش ال like كتحاول اننا نشهروا بالموديلات ديالنا واننا نعرفوا بالجلابه ولا التكشيطه ولا القفطان المغربي. ما غادي تخسروا حتى شي حاجة انكم ديروا j'aime للفيديو باش يوصل، باش ما حدكم كتشوفوه وكديروا تعليق و j'aime، والا الفيديو كيتنتشر اكثر واليوتيوب كيبقى يقترحوا على الناس اكثر. اما لا شفتوا الفيديو ما درتوا لا j'aime لا سميتو لا تعليق لا حتى شي حاجة، راه الفيديو من طبيعة الحال ما تيطلعش وما تيقترحوش اليوتيوب على الناس. حنا بغينا الجلابه المغربية والقفطان المغربي والتكشيطه المغربية توصل لبعيد وتوصل لجميع الناس ونعرفوا بالتراث ديالنا، من غير اننا حنا كتعجبنا اننا نشوفوا موديلات هكا ونديروا بحالهم. والا اللي اهم اكثر هو اننا نعرفوا بالصناعة التقليدية المغربية الاصيلة والجلابه المغربية الاصيلة، التكشيطه المغربية، القفطان المغربي. الحمد لله كنفتخروا بتراثنا اللي هو مغربي. هادشي علاش البنات ساعدوني بديك j'aime واللي مازال ما تشتركتش في القناة تشترك في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلكم اي جديد، فضلا وليس امرا. وما نكثرش عليكم ونهضروا على هاد الموديلات هادو اللي جبت لكم. قولوا لي كيفاش جابكم، شوفوا لي هاد ال bleu ciel مع هاد الزرق مغلوق. وهنا عاوتاني كاين هذا، سمحوا لي ماشي ال bleu ciel، سمحوا لي ال blanc cassé، عاوتاني هاد ال blanc cassé مع هاد اللوين، يعني تقريبا راه كيتشابهوا هاد الجليبات هادو اللي شفتو بجوج كيتشابهوا، ما فيهمش زعما ما فيهمش اختلافات بزاف في اللون، فيهم واحد سميتو واحد dégradé بسيط في القميص. هنا عاوتاني كاين هاد ال bleu ciel وهاد ال rose، الصراحة جاي غزال تيحمق. عاوتاني عندنا هنايا هاد القميصات هادو كيف ما كتعرفوا راه في اللوينات، يعني كاينين بزاف. ودخلنا هاد الموديل هذا دخلوا معاه بزاف ديال اللوينات في الجليلبات، يعني كيجي راقي وكيجي زوين. عطيوني الاراء ديالكم البنات في هاد الموديلات هادو اللي كتشوفوا. شوفوا لي هاد الجليلبه عاوتاني اللون ديال القميص دخل في الجلابه واللون ديال الجلابه دخل في القميص، يعني مديكراديين صراحة زوينين. ال gris كيف ما كتشوفوا جاي مع ال grenat تيحمق، ال gris كيتمشى مع الحمر اولا مع ال grenat تيجي راقي تيجي غزال. وبالبرشمان كيف ما كتشوفوا خفيفة البرشمان جاي هابطة حتى لتحت. اللون ديال القميص هو اللي داخل في الجليلبه جاي راقي. هذاك ال gris مفتوح، هذا gris مغلوق البنات مع الحمر. الا شفتوا ال gris مفتوح جاي مع ال grenat وال gris مغلوق جا مع الحمر. شوفوا كي جا غزاله البنات، gris noir جا فن. انا عندي صراحة واحد القميص حمر، واحد الثوب حمر، وكنت حايره اشنو غادي ندير معاه حتى شفت هذا الموديل هذا صراحة عجبني، وغادي ندير معاه ان شاء الله هاد ال gris هذا ان شاء الله يا ربي. صراحة جاي مواتين جايين غزالين. عطيوني الراي ديالكم، قولوا لي كيفاش جاكم. عندنا عاوتاني هاد الموديل هذا البنات، هذا كيقولوا له الليبره الشرقية، هاد الطرز هذا كاين اللي كيقول له الطرز الفرنسي، كاين اللي كيقول له الليبره الشرقية. نتوما كيف ما قلت لكم شوفوا لي الاحمر مع ال gris تيجي راقي تيجي غزال. شفتوا؟ الصراحة درت في بالي خصني جلابه في ال gris مع القميص في الاحمر، داكشي واش بقيت كنشوف فيه واخا مونطيتو وعاودت وهذا، ولكن صراحة غزال. ال blanc cassé البنات مع الاسود اولا هاد ال grenat مغلوق غادي بحال غادي لل marron مع هاد اللون هذا، الصراحة جاي حتى هو جاي زوين. شوفوا لي الخدمة، شوفوا لي الاناقة ديال الجلابه المغربية، صراحة موديل راقي وزوين. عطيوني الراي ديالكم حتى هو ياش صراحة عجبني. كاين عاوتاني هذا الموديل هذا تيشبه ليه شوية، ولكن جاي ال bleu ciel مع زيتي مغلوق. هنا عاوتاني انا عجبني هذا على الاول، الا لاحظتوا الخضر جا مع هذا اللون هذا جاي زوين صراحة. عاوتاني ما نساوش اللون في اللون البنات، واو عمرو ما كيدي موضة. الازرق ملكي اولا كنقولوا له حنا ال bleu roi. يعني زوين، تيعجبني انا ال bleu roi الصراحه، وبالاخص انا فاش كتخدم الجلابه في اللون في اللون عمرها ما كديموضا. وحتى لا دخلنا شي لون ندخلو شي لون خفيف بحال كيف ما شفتوا ال gris والحمر، اولا جاي غير بالبرشمان، جاية خدمة خفيفة وراقيه. الاسود والابيض لا يعلى عليه، كحل وابيض كتعرفوا كحل وابيض، ديك المثل ديال كحل وابيض، صافي كحل وابيض. الجلابه داخل فيها الكحل والبيض في البيض تيجي غزال. ولا هذه الاكحل في الاكحل عمركم سمعتوا الاكحل في الاكحل، الاسود في الاسود، اولا noir noir، يعني غزالين صراحة. قميص في الكحل وتجليبه كذلك. هاد الموديل البنات كيف ما شفتوه هو هذا نيت اللي داز دابا، عاد الكرونه مع الباج والزرق مع الزرق مع ال marron، ال bleu ciel مع الاسود. هاد الموديلات هادو البنات تقريبا بحال نفس الخدمة تقريبا. هنا البنات عندنا هاد الموديل هذا اللي في الباج والجلابه ديالو في الاحمر. شوفوا ليا البنات جا زوين صراحة، موديل راقي. كيبقاو الالوان والخدمة، انا كنحاول انني نقترح عليكم اللون اللي غادي يجي معاه، ولكن كتبغيو تقدروا انكم تبدلوا الخدمة تاع البنات. الخدمة مثلا اللي شفتوها هنا في شي جلابه تقدروا تعزلوا اللون اللي بغيتو ديروه في جلابه اخرى، فهمتوني؟ يعني هذا كيف ما شفتوا هذا اللي داز قبيلات في bleu marine، جلابه في ال bleu marine والقميص في اللوينات صراحة غزال. وعندنا عاوتاني هذا كيف ما شفتوا ال bleu ciel مطروزه باللون ديال الجلابه كاشيري، وجلابه في الكاشيري والقميص في ال bleu ciel. عندنا عاوتاني الباج مع هذا اللون هذا، يا اما هذا تقدري ديري معاه الاسود، هذا اللون هذا تقدري ديري معاه حتى ال marron يجي غزال من غير الاسود، تقدري ديري معاه ال marron مغلوق يجي زوين، فهمتوا؟ عاوتاني هذا اللون هذا الا ما بغيتيش تدخلي فيه هذا اللون تقدري انك تدخلي فيه الباج مفتوح يجي احسن من هذا اللون هذا كيف ما تنظن، ولكن تيبقى على حساب الكليانات، الناس اذواق كيف ما قلت. هذه عاوتاني خدامه غير بال dégradé كيف ما كتشوفوا، اللون مغلوق والمفتوح ديالو هي باش خدمات غير هو المفتوح ديال القميص مفتوح بزاف. هذه عاوتاني تقريبا حتى هو ال dégradé ديالو، جلابه مفتوحة والقميص مغلوق. كاين اللي كيبغي غير الديكراديات اللي ما كيبغيوش اللون بعيد على اللون. هنا كيف ما كتشوفوا هذا الازرق هذا مع الباج، ولكن ما مجلخش صراحة زوين. هذه عاوتاني بال dégradé ديالها مخدومة، القميص مغلوق والجلابه مفتوحة غير بال dégradé نتاع اللون. صراحة ال dégradé حتى هو ما كيموتش، كيبقى دائما هو ال top، يعني هو دائما ما كيديموداش. هنا البنات كيف ما كتشوفوا، شوفوا ليا البنات الازرق كيفاش جا مع هذا الباج، صراحة البنات انيق وراقي ورائع. البنات اللي وصلت معنا حتى لهنايا الفيديو ما بقالوش بزاف ويسالي، اللي وصلت معنا حتى لهنا الله يسهل عليكم. نذكركم بانكم ديروا j'aime الفيديو البنات، واللي اول مرة تشوف القناة ديالي تشترك وتفعل زر الجرس باش يوصلكم اي جديد فضلا وليس امرا. هنا كيف ما كتشوفوا الزيتي مع ال noir مع الاسود، حتى هو تيجي غزال تيجي راقي. عطيوني الراي ديالكم فيه وقولوا لي كيفاش جاكم. صراحة ما كنسخاش بكم والله نحاول انني نحاول على الاقل نبقى ننزل جوج فيديوهات في الاسبوع باش نتواصل معكم، ولا واخا غير قولوا لي لا غير مرة في الاسبوع بلا ديك جوج مرات، نشوف على حسب الوقت. سمحوا لي بزاف على حسب الخدمة وعلى حسب ما كنسالي شيء. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الفيديو بقاو شي جوج موديلات ويسالي، نتمنى انه يكون عجبكم. ما نطولش عليكم بزاف، وقيلا هضرت بزاف ياك ولكن بقيت كنهضر على الموديلات بزاف بزاف، الصراحة عجبوني وتواصلت معكم بهم. والى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.